السلام عليكم اخوان، وهذا واحد ال message بغينا نوصلوه لكاع المغاربة ديما المغرب. اول حاجة، ثاني حاجة، عرفتوا الخبث المصري فايتنا بسنوات، فايتنا بسنوات، لان هاد المصريين خلاوهم الناس ديال اكادير يطمعوا في الكاس. علاش؟ كيفاش خلاهم الناس على نيتهم مساكن تيشجعوا في دولة عربية وكذا، على حسب الطيبوبه ديال المغاربة. وتقريبا سواسة من الناس ديال اكادير من اطيب الناس، من اطيب خلق الله. فداك التشجيع اللي كانوا كيشجعوهم، شو الخبث المصري اللي فايت. انا نتكلم على كرة القدم، الخبث المصري في كرة القدم فايتينا بسنوات. فهنا بدا كيفكر بعقل فيه الخبث. المغرب الا خرجات الجمهور معانا الكاس ديالنا، هذا هو باش بداو كيفكروا. فلهذا هما بغاوكم دابا دايرين لكم هاد الحملة بيلانتي ما بيلانتي. ديما مغرب، جمعوا روسكم الاخوان، ما كاين لا طيبوبه لا والو. حنا كنهضروا في مجال كره القدم، يكون عندك الخبث الكروي. حنا ما تنقولوش بنادم يكون خبيث في شي حوايج اخرى، حنا كنتكلموا على كره القدم. هذا message لكل المغاربة. السلام عليكم.